السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه السلسله ديال الحلقات. هذه الحلقه الاولى اللي غتكون مقدمه ديال الدرون، لي كومبوزون ديالو، و دي فاز تكنيك ديال لا كاميرا ولا مانيت، بيان سور افيك لي مود دو فول وشحال من حاجه. بيان سور حنا في الكونفينمون تنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير نتوما وعائلتكم، وتنتمناو بان هذا الحجر الصحي يدوز على ما يرام. ندوزو على بركة الله. الموضوع ديالنا ولا التروتل هو اللي تعطي لا بوسي للدرون ويعطي بوسي فيرتيكال باش يطلع. كاين الياو اللي هو تيدور الدرون في بلاصتو. كاين الرول اللي هو تيعطيه كما السميه ديالو تيدور على بلاصتو، لو رول دونك تيدور على فيرتيكال. وكاين البيتش اللي تيزيد لقدام ولا يرجعو للور. بيان سور هادشي في لا مانيت، هادي سي اون مانيت ار سي ديال الترون. و اون مود 2 هو انه لي غاز على اليسار ديالها. لي غاز كاينين هنايا، لو يو عندنا هنا، لو رول عندنا هنا، و لو بيتش عندنا هنا. كات موفمون الى كومبيناهم يعطيونا بزاف ديال لي موفمون. بيان سور تتعرفوا بانه الدرون عنده 3 مود دو فول. عنده لونغل، لوريزون و لاكرو. لونغل هو لا كارت دو فول تتعاونكم على لا ستابيليتي ديال لو درون. كيفاش؟ الا عطيتو ان يو ولا ان رول ولا ان بيتش، هي تنطلق من لا مانيت تيرجع ستابيليزي، دونك الزيرو ديالو زيرو مع لا سيرفاس. دونك اي موفمون عطيتو ليه هو تيبغي يقاد الدرون، يخليه مقاد. هذا هو لونغل. لوريزون هو من 0 ل 50 تيكون اونغل، ومن 50 ل 100 اللي عندنا في لا مانيت ديالنا، دونك 0 هو 0، 50 و 100. من 0 ل 50 تيبقى في لو مود اونغل، دونك تيعاونكم الدرون الى ستابيليزي. دي كو تنفوت انا ل 50 تيولي اون موفمون ديال اكرو، دونك ليبر. دونك يمكن ليا ندير بيه دي موفمون تكنيك اكروباتيك ويرجع للأونغل. دونك لو مود اوريزون لي كومبين لي دو. اما لو مود اكرو سي لو مود نون غيدي ولا اوتو بيلوتي، اللي هو تيبقى ليبر. دورتو تيبقى في هذا الموفمون ديالو تنرجعو لبلاصتو. درتو بحال هكا ولا بحال هكا غيبقى في هذا البوزيسيون ديالو. دونك داكشي علاش لاكرو هو اللي تنستعملوه لا في درون ريسينغ لا في الفري ستايل، تنكونوا ليبر دو موفمون. هادو لي مود دو مود. بيان سور في الحلقه الجايه غنشوفوا كونكريتمون لو فول كيفاش يدار، لي موفمون بازيك كيفاش تنطيرو بالدرون، ندورو دورتنا، بخون دي فيراج، هادشي كامل غنشوفو في الحلقه الجايه. اللي خصكم تعرفوا هو انه كاينين عند لا كاميرا عندها جوج حوايج مهمين واللي تيأثروا على السوغان ديال الدرون ديالنا. عندنا تيلت والفوف. التيلت هو لانكلينيزون ديال الكاميرا، لونغل اللي طالعه به، يمكن ليا نطلعها ولا نرجعها. كلما كانت الكاميرا طالعه سي كو لو شون باش نرجع منين نطير الدرون ديالي نطيرو باش نشوف لو شون ديالي فاس، خاصني نقادها الا كانت التيلت ديالها 35 للفوق. دونك كلما كانت بحال هكا الدرون، كلما كان بحال هكا كلما كانت لا بويسونس دو بوسي ديالو هيجري. هذا التيلت. في الفري ستايل اكثريه تنخدمو من 25 حتى ل 30. دونك الدرون ما عندنا ما نديرو به، ماشي شي يجري، ماشي نديرو الصفاقات،
تنديروا des mouvements acrobatiques sur un fond sonore, donc des mouvements artistiques. اما في الدرون ريسينغ مينيموم خاص يكون عندنا واحد التيلت طالع باش الدرون يكون عنده لا بوسي ديالو بلو اون فا دير لا فيتاس ديالو اكثر منها و دونك رياكتيف اي بيان سور رابيد. هذا التيلت. اما الفوف هو لو شون دو كاميرا دو فيزيون ديالو. نعطيكم مثال. ايماجيني الا كان عندك ان فوف صغير، شنو تيوقع لك؟ ما تتشوفش الجناب ديالك، دونك باش تصوب اليز خاصك تشوف جنابك. دونك كلما كان الفوف محلول كلما كان عندك الشون دو فيزيون مفتوح، دونك تتشوف كلشي و الصوغه ديالك تتكون اليز. مثال ساهل ديال الفوف والاستعمال ديالو. ايماجينو طوموبيله كبيره عندها باربريز كبير، دونك الا مشيتي بواحد السرعه ديال 120 كيلومتر الساعه تتحس بها بحال الطوموبيله باقي تتحكم فيها بحال غادي ب 80، دونك شاد في راسها. ايماجينو غادي بلا ميم فيتيس بان شون فيرمي باربريز صغير بحال اونو باغ اكزومبل. اونو عندها باربريز صغير ما عندهاش باربريز كبير، دونك الشون دو فيزيون ديالك صغير، دونك الا كنتي غادي بنفس المسافه تتحس بانك راك غادي بزربه، دونك لا رياكسيون ديالك باش تسوقا باش تفراني باش طوبل تتكون كبير. دونك كلما كان عندنا الفوف واسع كلما كان اوني بلو اليز في السوغان ديالنا اي بلو سيكوريزي، وما تنبقاوش ان اون بلو هذيك لا رياكتيفيتي اللي تتكون عندك وانت عندك الفوف صغير. داكشي علاش الفوف مهم في الكاميرا، الفوف والتيلت. دونك الفوف الشون دو فيزيون والتيلت هي لونغل دانكلينيزون ديال لا كاميرا. كما تتعرفوا لا مانيت ار سي خصها تكون مبانديه مع الدرون ديالنا. لي مود تيكونوا بروغرامابل في لي سويتش. الا كنتو بغيتو نديرو حلقه مختصه في البارامتراج ديال لا مانيت قولوها لي في الكومونتير وندير لكم حلقه هي تتهضر على البارامتراج ديال لا مانيت مع الدرون والبارامتراج ديال الدرون مع الكونترول اللوجيسيال ديال الكونترولور ديال لا كارت دو. اما في لي مود دو فول هنشوفوهم بيان سور في الحلقه الجايه فيا لو سيمولاتور. لي سيمولاتور في السوق كاينين بزاف. انا بيرسونيلمون تنخدم بليفت اوف، يمكن لكم تدخلوا تشيرشيو راه كاين سوغ لا بلاتفورم ديال ستيم، ودابا هاد العام هذا راه انونساو انهم يكونوا في لي جو دو كونسول بحال بلاي ستيشن ولا الاكس بوكس. كاينين بزاف ديال لي سيمولاتور كما قلت لكم، منهم فيلوسيدرون منهم دي ار ال، وكاينين ميم دي سيمولاتور غراتوي. دونك يمكن لكم ماشي اوبليجي تكون عندكم مانيتا ار سي. بيان سور مانيتا ار سي عندها دي موفمون ليبر، دونك عندك بلوس دو اون فادير دو سيمولاسيون في السوقه ديالك. يمكن لك تسوق بمانيتا ديال بلاي ستيشن ولا الاكس بوكس، بس كتكون بارامترها مع البي سي ديالك. الا كانت خاصكم شي سؤال على البارامتراج كتبوا لي في كومونتير نجاوبكم. دونك سيمولاتور هنشوفوا جميع بارامتراج ديالو، الانستالاسيون ديالو، كاليبراسيون ديال لا مانيت بور كو لي زاكس يكونوا كلهم مكادين. دونك نا با واحد ستادير اون سيمولاسيون فيا لا رياليتي اي السيمولاتور يكونوا مكادين فيا لي موفمون اللي نعطيو لا ماشين. وهنشوفوا لي موفمون بازيك اللي هما فيراج اتريساج كاع لي موفمون بازيك. اون بيان سور في كل حلقه غنزيدو بلوس دو تكنيسيتي في لي موفمون ديالنا، سيتادير فيغ دي موفمون تكنيك دي موفمون اون va dire بلو بروفيسيونيل. تنهضر على لي درون اف بي في، تنهضرش على لي درون دي جي اي ولا سينماتوغرافيك. فوالا دونك الا كانت خاصكم شي سؤال يمكن لكم طلبوه ليا ونجاوبكم. تنتمنى هذه الحلقه تكون نالت الاعجاب ديالكم. كما قلت لكم الا عندكم اسئله ولا ولا اقتراحات كتبوها ليا وانا نجاوبكم عليها. تنتمنى انكم هذه الحلقه تكون عجباتكم، ومبقى لي نقول لكم الى الحلقه القادمه ان شاء الله. وحضروا ريوسكم
وكما تنقولوا بقاو في داركم باش تحميو بلادكم.